مرحبا حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد، خليكم معي. يوم الجمعة رايحين على التارجت ونشتري كم غرض للبيت. طبعا صوتي دايما معك. انت بتحلي المشوار اصلا. حبيبتي. روحي. انا وليش محلك مسكر؟ مسكر بكير اليوم. بدك تشتري بالتارجت؟ هلا حترافقوني بيوم تسوق بالمول من أول ما دخلت لحتى نكتشف مع بعض أحلى العروضات والأقسام. يلا نبلش. شوفوا الأجواء هون، عن جد بحب جو المولات، بتلاقوا كل شي بمكان واحد وبرودة وهيك، يعني مكان مرتب ونظيف. وهيك خلصنا جولتنا اليوم بالمول. اكتبوا لي إذا حابين أعملكم جولة بمحلات تانية أو مكان جديد، بحبكم كتير. وبعد كل هالمشي لازم break قهوة. هلا رجعنا من المول، جبنا السمونات. فرجيكم شو جبت: توست، كيس العدس شفتوه بالمول، كاتشب وعصير، علبة متة وشوكولا ونسكافيه والفحم والمعسل وبطاطا وجزر وحليب. خليكن معي. هاي مشترياتنا لليوم. اليوم بدي اساوي بطاطا مقلية مع سمون وسلطة، سلطة روسية. هاي المايونيز على ايدي مسخنته، حطه فوق الرز. هلا يا جماعة بنحط السلطة الروسية والبطاطا. وهيك وصلنا لنهاية الفيديو، إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو واستمتعتوا معي. لا تنسوا تعملوا like وتشتركوا بالقناة لو حبيتوا الفيديو، وشاركوني بتعليقاتكم شو أكتر شي عجبكم. شكرا لوجودكم معي، وبشوفكم بالفيديو الجاي. سلام.